بالعلم بل بالأدب. الحمد لله، بسم الله الرحمن الرحيم، مع سلسله ديال مايكروسوفت وورد. فحاليا في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش نتحكموا في لي غرافيك. اول شيء كيفاش نديسينو ان غرافيك، تنمشيو لونغلي انسيرسيون، في لو جروب illustration عندنا لو بوطون غرافيك، فكليك على لو غرافيك او البوطون غرافيك، وهنا عندي لا فينيتر او با دو ديالوج كوم تيتر انسير ان غرافيك موديل. يمكن لنا ملاحظه نصاوبوا دي موديل ونخدموا بهم، او يمكن نخدموا بدي موديل بريديفيني اللي تعطينا مايكروسوفت وورد. فعندنا هيستوغرام، كورب، سيكتور، كاين مجموعه ديال لي غرافيك الانسان يمكن يستعملها على مجالات مختلفه. فغادي ناخذ مثلا الهيستوغرام اللي كاين هنا، كليك، او ممكن لكم تكليكيو اي واحد، ولكن غادي نخدموا بهذا ونحاول ما يمكن نشرحوا فيه لي باس ديالاش ديال الغرافيك كيفاش يخدم. فغادي ناخذ هذا باغ ديفو، اوكي، اوتوماتيكمون اوكي. هنا تيبان لكم تحل لا فينيتر ديال الاكسل. غادي نصغر لا فينيتر ديال الاكسل، ولاحظوا شنو تيبان لكم الوورد فيه هنا. غادي واحد الدقيقه اسمحوا لي، غادي نحاول نصغر لي فينيتر غير باش يبان مزيان بحال هكا مزيان. لاحظوا هنا اوتوماتيكمون اون فوا كليكيت على لو بوطون اللي كاين في لونغلي انسيرسيون، كليك على البوطون غرافيك، فاوتوماتيكمون تيتحل اكسل وتعطيني هاد لي فالور باغ ديفو هما اللي تلقاهم في الغرافيك. دينا البال هنا، لاحظوا كاتيجوري 1 2 3 4 هما اللي عندي هنايا، زائد لي سيري 1 2 3 هما اللي عندي هنا. سؤال: واش يمكن لي نزيد نقص، يمكن لي نتحكم في الغرافيك كيما بغيت انطلاقا من هاد لو طابلو. مثلا كاتيجوري يمكن لي نبدلهم بسميه ديال المدن، غادي ندير ناظور مثلا بحال هكا، وجده بحال هكا، يعني مدن كذا، ومن بعد مثلا اكادير بهذا الشكل، ونبدل هنايا المعلومات اللي بغيت. فسيبوزون هنا ندير على سبيل المثال 15، او غادي نجيب بزاف ندير 7، فتتبدل المعلومات كما تيبان لكم هنايا، سيري 2 سيري 3 كذلك. يمكن نبدل هاد الاشياء. الا بغيت اون 3 4 سيري، فما عليا لاحظوا هاد لو ريكتونغلي بلو فقط نجبد غير بحال هكا لهنايا سيري 4، وندخل بعض المعلومات 3 4 مثلا 5 2 بحال هكا. بغيت نزيد ندينا نهبط لتحت، فاي معلومه تنديرها هنا او اي تغيير تنخدم به في وسط الطابلو اللي كاين في الاكسل تيعطيني النتيجه اوتوماتيكمون في وسط الوورد. فقط نكليكي على بوطون فيرمي، لاحظوا هنا في لا فينيتر ديال الاكسل وهنا كاين بلو فير، كليكي على بوطون فيرمي تيتابليكا لو غراف بهذا الشكل في لاباج يمكن لي نخدم به. فكليك في لو فيد، لاحظوا هنايا غادي نكليكي في لو فيد، غادي يمشي بغيت بحال هكا مزيان. كليكيت في لو فيد مشى هاد لونغلي اللي كان بلو فير، غادي نكليكي وسط لو غرافيك تيبان هاد لونغلي لو بلو فير اللي سميتو اوتي دو غرافيك، في وسط منو 3 زونغلي: كرياسيون، ديسبوزيسيون اي ميز اون فورم. فهنا سؤال قبل ما نبداو غادي نكتشفوا مثلا، قبل ما نبداو لا ميز اون فورم يعني نبدو لي كولور، نشوفوا اشياء مهمه. عندي في لونغلي كرياسيون، لاحظوا هنا في لو جروب دوني موديفي لي دوني، بمعنى غلطت في اون دوني، شي عدد ما دخلتوش صحيح فبغيت نبدل لي دوني، فقط كليك، غادي نعاود كليك في وسط لو غرافيك تيبان اوتي دو غرافيك، في وسط لونغلي كرياسيون، في وسط لو جروب دوني تنكليكي على كيما تيبان لكم موديفي لي دوني. ان سامبل كليك تتحل لا في اكسل، ومن بعد نبدل لي فالور. مثلا غلطت في اكادير، هنا خاصني نكتب 8 فقط نصحح بحال هكا ونفيرمي، وهنا مثلا تتبدل اكادير تيولي فيت كما تيولي 8 كما عندكم لا فالور ايتيغال ا 8. فموديفي لي دوني. شيء اخر، لا ديسبوزيسيون دو غرافيك. ملاحظه حنا ديما هنايا في وسط لونغلي كرياسيون، ديسبوزيسيون دو غرافيك مهم بزاف. علاش تصلح؟ بغيت نشونجي لا ديسبوزيسيون، معناها بغيت نزيد بعض الاشياء او نقص بعض الاشياء. لاحظوا شنو تنقصد بالاشياء، مثلا المفتاح بغيت نقصد العنوان، بغيت يبان لاكس، هنايا عندي دي زيكغيك او دي سيكس، فيمكن لي نخدم باش لا ديسبوزيسيون دو غرافيك. كليك وغادي نمشي نكليكي على الاول هنايا، لاحظوا شنو زاد عند تيتر دو غرافيك، وممكن لي نكليكي في وسط لو تيتر ونكتب لو تيتر اللي بغيت، او عندكم مجموعه ديال لي ديسبوزيسيون يمكن لكم تيستيو. لاحظوا هنا كيما تيبان الشكل، كليك في هذا تيبان لكم هنا المفتاح، يعني هاد لا ليجوند اللي كاين هنا هي من الفوق ديالاش ديال لو غرافيك، او من التحت ديال لو تيتر اللي عندي في هاد لابارتي. فعندكم بليزيور ديسبوزيسيون يمكن لكم تخدموا بهم. هاد ديسبوزيسيون كومبليت ميز اون فورم 7، فهنا لاحظوا يعني تيعطيني بشكل واسع، هنا تيعطيني التيتر ديال لاكس، تيتر ديال لاكس عاوتاني هنا تيعطيني هاد المفتاح اي لا ليجوند، ولكن ما تعطينيش لو تيتر. ملاحظه هنا ما عطانيش لو تيتر، يمكن نزيدو لو تيتر في مكان اخر. فلا ديسبوزيسيون مهم، يعني تيخلي لو كونتوني ديال الجرافيك كما هو، فقط
تنتحكموا فيه هنايا، يعني تيكون مصاوب هنا. لاحظوا زاد لي فالور في هاد لا بارتي. شيء اخر، هاد لي فالور سابي دي زيتيكيت. ملاحظه يمكن لي بغيت نزيدهم مثلا نكتب اعداد هنايا، بغيت نكتب السميات، بغيت نكتب شيء معين. فكيفاش ندير المساله؟ ديما نسيليكسيوني لو غرافيك، ندخل لونغلي ديسبوزيسيون، ولاحظوا عندي هنا اتيكيت تيتر دو غرافيك اوكان، تيتر مشى. لاحظوا تيتر دو غرافيك سوبربوزي سونتري تيكون فوق من الغرافيك، ولكن من الاحسن نفضل او دوسو دو غرافيك، يعني باش يدير الاسباس. ملاحظه ما نفضلش تخدموا مانيوالمون بحال هكا، يعني عطيتو البات تكون اجابه سلبيه. من الاحسن انني نخدم بلي زوبسيون اللي عندي هنا. فتيتر دو لاكس لا ليجوند، لا ليجوند نسمعوا لي، لا ليجوند هي المفتاح. مثلا بغيت نصيفط على اليسار، ما نفضلش ندير كليك ونديبلاسيها بحال هكا، او غادي نحاول نديبلاسيها. لاحظوا ما نفضلش هذا الشكل. نمشي لا ليجوند، وهنا مثلا ندي افيشي لا ليجوند شنو ادروات، هنا او دوسو اغوش. مثلا اون فوا تنكليكي على اغوش تيبان لكم لو غرافيك اوتوماتيكمون تيديكالا ادروات، وهي تشد البلاصه على الصفات. تكون مهمه نخدموا بلي زيتيكيت. اتيكيت دو دوني مهمه هاد لا بارتي. فعندي اوكان، غادي نحيد اوكان. لاحظوا مشاو هاد لي فالور، كليك سونتري، فلي فالور تيبانو في هاد لي سيري اللي عندي هنا. هاد الاعمده اللي بالالوان صافي دي سيري، فتيبان لي فالور. بغيت نحيدهم فقط نكليكي على اوكان. عندكم هنايا لوبسيون فين يبانو هاد لي زيتيكيت بور اكستيريور، كليك تيبانو من الفوق، يمكن لي نكليكي عليهم. لاحظوا ونمشي لاكوي نعطيهم غرا، نبدل لا تاي بحال هكا، نكليكي عاوتاني على هادو نعطيهم غرا، نقدر نبدل لا كولور، يعني يمكن لكم تحكموا فيهم بواحد بهذا الشكل. ديسبوزيسيون عندنا ميزون فورم، هنا غادي نمشي على ميزون فورم توجور كليك، او غادي نحيد هاد لي زيتيكات، اتيكيت نديرو اوكان، نرجع هنا نخليها بحال هكاك، او نمشي لكرياسيون دغيا نصاوبهم كرياسيون بهاد الشكل. ميزون فورم، او قبل ميزون فورم سمحولي في لونغلي كرياسيون عندي ستيل دو غرافيك. فهنا فليكسات يقدم لي مجموعه ديال لي ستيل، يمكن نحطو في البلو، يمكن نحطو في لو روج بحال هكا، ولكن ما تيكونش واضح. نفضل نحطو في هاد لي كولور اللي عزل هو، الا انني يمكن لي نستعمل دي كولور خاصين بيا. ندخل ميزون فورم، كليك في اون سيري، مثلا هاد لا سيري اللي عندي هنايا هي سيري 2، فقط كليك تيتسيليكسيونا كاع الالوان كاع الاعمده اللي عندهم نفس اللون، ونمشي لميزون فورم فين في لو جروب ستيل دو فورم، وهنا نزيد لا كولور اللي بغيت، او نخدم هاد لا بارتي نعطيه مثلا بحال هكا، او يمكن لكم تعطيو الالوان اللي بالكم مناسبين. تيتر دو غرافيك. اون ريمارك، عندي ان تكست مثلا غادي نسوبريمي، بغيت نسوبريمي الغرافيك، فقط كليك في هاد لو فيد سوبريمي لو غرافيك. ميزون باج، اورينتاسيون بيزاج، غادي نصغر واحد شويه باش نشرح شنو بغيت ندير. ايت ايغال راند، حنا كنا شفنا الا بغيت ندخل ان جينيري ان تكست فتنخدمو بلا فونكسيون راند. ايت ايغال راند غادي ندير مثلا نقول يعطيني 3.3. غادي نزومي هنايا باش يبان لكم. قلنا هذه فونكسيون ديال مايكروسوفت وورد تجينيري دو تكست. شنو معنى جينيري؟ بمعنى يعطينا ان تكست غير من عنده، فلو تكست يتكون هنا ملي تنقولوا 3 بمعنى 3 باراغراف، ولو دوزيام شيفر شنو معناه؟ بمعنى هذا الباراغراف كل باراغراف تيتكون من 3 فراس. فهنا يمكن لي ندير 4 sur 3 4 sur 20 تيبقى على حسب اختيار، ندير فقط 3 ومن بعد اونتري وتيعطيني هنا باراغراف كيما تيبان لكم في هاد لا بارتي. فغادي نجي في هاد لا زون اللي عندي هنايا وغادي نصاوب ان غرافيك، انسيرسيون غرافيك، غادي ناخد غير هذا بشكل عادي. اوكي هنا كيما بان لكم تيتحل ديال مايكروسوفت، غنخلي لي فالور بار ديفو، ولكن اللي عندي مهم هو بغيت نجيب لو غرافيك في هاد لا بارتي اللي كاين هنايا. غادي نصغر شويه لو غرافيك ونمشي لاحظوا لا بارتي ميزون فورم، وهنا كما شفنا في لي زيماج او شفنا في لي فورم عندي في لو جروب اورغانيزي فور ان رونفوي على لين اوتوماتيكمون. غادي ننزل لوبسيون ديالاش، غادي ننزل لوبسيون ديال رابروشي او كاري. في هاد لا بارتي كليك على كاري، كورسور يمكن نديبلاسي، لاحظوا لو غرافيك نحطو في هاد لا بارتي، وهنا تيجي واضح بمعنى انه لو تكست تيجي ياخد اليمين والغراف تياخد اليسار. يمكن لي نصغر مثلا شويه ويكون بهذا الشكل، او الشمابات مثلا تكون مناسبه كليك ونجي نعطيه لو هو لو با بحال هكا، ولكن نفضل نعطيه في الوسط بحال هذا الشكل. فهاد يكون عندي ان غرافيك في هاد لا بارتي. اون ريمارك هنا ما شفناهاش من قبل في لي فيديو، بغيت نخلي واحد ليسباس ما بين لو غرافيك والباراغراف اللي فوق منه، واحد ليسباس عاوتاني ما بين لو غرافيك والباراغراف اللي تحت منه. بطريقه ندير بحال هكا، واخا هكاك ما تيبقاش ليسباس. لاحظوا غادي نجي لهنايا
وهنا autre option de disposition ديما في الهو يبا، ولكن عندي هنا لاحظوا distance du texte في الهو غادي نقول ليه مثلا ندير 1 سنتيمتر في لو با، مثلا 1 سنتيمتر بحال هكا، بمعنى خلي ما بين لو غراف والباراغراف اللي يكون فوق منه 1 سنتيمتر، وخلي باراغراف ما بين، او خلي عطيني واحد ليسباس ما بين الباراغراف لو تكست اللي تحت منه 1 سنتيمتر. اوكي فاتي بالكم النتيجه بقات هاد لا لين بوحدها ماشي مشكل، نديرها بحال هكا، وعندي لو غراف ديالي لا بغيتو يجي في هاد الشكل في الوسط بحال هكا.